السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح نشوف التمرين الأول خاص بالتناقص الإشعاعي الوحدة الثانية. نقراو نص التمرين. يتوفر مخبر على عينة مشعة تحمل المعلومات في الوثيقة المرفقة. سيزيوم 137 CS 137 55. الكتلة المولية للسيزيوم تساوي 137 غرام مول ناقص 1. نشاط إشعاعي بيتا ناقص. ثابت التفكك لامدا للسيزيوم يساوي 5.63 في 10 قوة ناقص 2 عام ناقص 1. الكتلة الابتدائية المشعة عام صفر يساوي 2 غرام. لكن البطاقة لا تشير إلى تاريخ الصنع. لتحديد عمر هذه العينة نقوم بقياس نشاطها الإشعاعي عند لحظة زمنية T1. فأعطى جهاز قياس النشاط الإشعاعي القيمة A1 يساوي 1.01 في 10 قوة 13 بكريل. أولا أكتب معادلة التفكك علما أن النواة الناتجة تنتمي إلى عنصر الباريوم. إذا السؤال الأول معادلة تفكك السيزيوم CS 137 55. البطاقة تشير أن نمط التفكك هو من نوع بيتا ناقص. إذا النواة CS 137 55 تتفكك إلى نواة باريوم BA AZ زائد بيتا ناقص يعني إصدار إلكترون E ناقص 1 صفر. إذا نطبق قانون صودي لتحديد A و Z لنواة الباريوم. إذا في قانون صودي عندنا قانونين. قانون انحفاض العدد الكتلي. إذا 137 يساوي A زائد صفر. ومنه A لنواة الباريوم يساوي 137. ثم نطبق قانون انحفاض العدد الشحني. 55 يساوي زاد ناقص 1. ومنه زاد يساوي 55 زائد 1 يعني 56. إذا نواة الباريوم لها A يساوي 137 و Z يساوي 56. إذا معادلة التفكك. إذا CS 55 137 تتفكك إلى نواة الباريوم BA 137 56 زائد بيتا ناقص يعني إلكترون E ناقص 1 صفر. السؤال الثاني أحسب عدد الأنواع المشعة الابتدائية آن صفر الموجودة في العينة المدروسة. إذا في الموضوع عطاونا الكتلة الابتدائية المشعة آن صفر يساوي 2 غرام. السؤال الثاني حساب عدد الأنواع الابتدائية الموجودة في الكتلة آن صفر يعني الكتلة الابتدائية. العلاقة اللي تعطينا عدد الأنواع الابتدائية آن صفر إذا الكتلة آن صفر يعني الكتلة الابتدائية للعينة هي آن صفر يساوي آم صفر الكتلة الابتدائية للعينة على الكتلة المولية لنواة السيزيوم في آن A عدد أفوكادرو. إذا آم صفر شفناها في الموضوع عطاوها إذا تساوي 2 غرام على الكتلة المولية للسيزيوم هي 137 غرام على المول. إذا على 137 في عدد أفوكادرو 6.02 في 10 قوة 23 يساوي 8.8 في 10 قوة 21 نواة. نوايو. سؤال ثالث استنتج النشاط الإشعاعي الابتدائي للعينة.
النشاط الإشعاعي للعينة هو A0، وعندنا علاقة تربط بين النشاط الإشعاعي للعينة وعدد الأنوية الموجودة في العينة. إذا عندنا النشاط الإشعاعي للعينة هو نرمز له ب A0 يساوي لامدا ثابت التفكك الإشعاعي في N0 يساوي لامدا. في الموضوع عطاوها لنا 5.63 في 10 قوة ناقص 2 عام ناقص 1، إذا 5.63 في 10 قوة ناقص 2 عام ناقص 1. إذا أعزائي الطلبة، في هذه العلاقة كي تستعملوا علاقة النشاط الإشعاعي A يساوي لامدا ان أو A0 يساوي لامدا ان 0، لامدا هنايا لازم يكون بالسكوند ناقص 1. هذه مهمة. إذا دائما في هذه العلاقة نستعملوا لامدا بالسكوند ناقص 1. إذا حنا في الموضوع عطاونا لامدا بالعام ناقص 1، إذا لازم نحولوها للسكوند ناقص 1. عام واحد فيه 365 يوم، واليوم فيه 24 ساعة، والساعة فيها 3600 ثانية. في N0 عدد الأنوية الابتدائية مع في السؤال الثاني 8.8 في 10 قوة 21 نواة. إذا في 8.8 في 10 قوة 21 نجد أن النشاط الابتدائي للعينة يساوي 1.57 في 10 قوة 13 بكرة. السؤال الرابع: حدد عمر هذه العينة حتى لحظة قياس نشاطها A1. كي نعاودو نقراو الموضوع، واش قالوا لنا في الموضوع؟ لتحديد عمر هذه العينة نقوم بقياس نشاطها الإشعاعي عند اللحظة الزمنية T1. فعطى جهاز قياس النشاط الإشعاعي القيمة A1، يعني عند اللحظة T1 الجهاز عطانا قيمة ل A1 تساوي 1.01 في 10 قوة 13 بكرة. إذا لازمنا نحسبو اللحظة الزمنية T1 التي فيها يكون النشاط الإشعاعي A1 يساوي 1.01 في 10 قوة 13 بكرة. إذا السؤال الرابع: حساب عمر العينة T1. لحساب عمر العينة T1 نستعمل قانون التناقص الإشعاعي. النشاط الإشعاعي عند اللحظة T1 A1 يساوي A0 النشاط الإشعاعي الابتدائي في إكسبونونسيال ناقص لامدا في T1، وحنا لازمنا نحسبو اللحظة T1. إذا A1 على A0 يساوي إكسبونونسيال ناقص لامدا T1، ثم ندخل الآلان على الطرفين. إذا تصبح لنا آلان A1 على A0 يساوي آلان الإكسبونونسيال ناقص لامدا T1. إذا آلان A1 على A0 يساوي ناقص لامدا T1. لماذا؟ لأن الآلان ينحي الإكسبونونسيال. إذا تصبح تساوي ناقص لامدا T1. نستخرج T1 من هذه العلاقة. إذا عندنا T1 يساوي ناقص آلان A1 على A0 على لامدا. نقدروا نكتبوها على الشكل التالي: T1 تساوي ناقص 1 على لامدا في آلان A1 على A0. إذا تطبيق عددي. إذا ناقص 1 على لامدا. أعزائي الطلبة، هنا لامدا تقدروا تخلوها بالعام ناقص 1، رايحين تسيبوا T1 بالعام. ولا استعملتوا لامدا بالسكوند ناقص 1 كما خدمنا بها في هذه العبارة في السؤال الثالث، رايحين تسيبوا T1 بالسكوند.
لكن في هذا القانون لا، في هذا القانون، في قانون النشاط الإشعاعي لامدا لازم يكون بالسكوند ناقص واحد. إذا إلا خليناها لامدا بالعام ناقص واحد تصبح لنا 5.63 في 10 قوة ناقص 2. الآن A1 عطاوها لنا في الموضوع هي 1.01 في 10 قوة 13 على A0 صرناها في السؤال الثالث 1.57 في 10 قوة 13. نجد أن T1 يساوي 7.83 عام، وهذا هو عمر العينة لحظة قياس النشاط الإشعاعي A1. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.